خلي من هسه من هسه المؤرخ يستعد، خلي من هسه المؤرخ يستعد، وعلى مقبرة النجف يطلع جرد. شيعتهم وادري بيهم كم شهيد، وباكر احسبهم عليه فردا فرد. لا يخليلي لا يخليلي الكره وجه اللحاف، وباكر يسمونه ابو القلب الجلد. الركضة كانت تختلف بين الثنين، ركضة الشارد فرق عن اليهد، وكون افك منهج التاريخ الجديد، وكون اشوف بكل سطر وجه الحشد. بعد ما علم كذب ولد الزغار، وبعد يم عيونهم ما بقصد اردقلهم علمشوا فوق الرصاص. الركضة ويجروحهم زند بزند، اعزاز بس وديتهم يستشهدون. الما استشهد بينهم مو عن قصد، حدبت فرقتهم اش قد امهات، يعدن بشيباتهن يمكن لحد. علقن فوق القبر برقع عروس، وهالهلن وبصوتهن بحت فقد. ونن وراجع حسابات التراب، وافتهم من عدهن حساب البعد. فرقة اليسون يرادلها حيل، القاع تشاهد قبل لا تنحصد. حطن رجال على ديهن بالقتال، تلايم الشاجور ويعظم العضد. وراجة رواحهم يتسابقون، ودخلوا الجنة وفد يتبع وفد. الموت هم ما مستعد، الساتر من فراقهم حس ببرد. وقفوا قبال الوطن مش شابقين، وماتوا وظلوا لحد شابق لحد. هم ذولا اللي بالكتب يتأرخون، حتى تقرا افعالهم ولد الولد. وكون يحلف لي المؤرخ ما يخون، وكون ينطيني وعد حتى اعتمد ما يؤرخ بس لمحمل رصاص. المام تربت السواتر ينطرد،